enfin غندير لكم un haul. Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo اللي شحال هادي ما درتش لكم. Oui, vous l'avez vu dans le titre, اليوم غندير لكم un haul ديال ان سيت شينوا حيت ديما كتقولوا لي نوريكم شنو كنشري من زافول شيئين اكسترا. صراحه بصح جو سي كو ما كنوريكمش بزاف شنو كنشري باغ فوت دو كنسا سامبلون كنسا نوريكم. فاش كنت فيني الصراحه فاش كنت كنشري بزاف من زافول اكسترا ديما كنوريكم sur انستغرام، ولكن ما عمري درت لكم ان فري اول ديال شنو كنشري اكسترا. يا quelques semaines دابا واقيلا شي شهر ميم. Shein m'a contacté par mail pour me proposer une collaboration. Ils ne m'ont pas payé, ça je tiens à vous le préciser. Ils m'ont proposé alors mais surtout il y a des articles attendez une somme précise ou sur le site. Bien évidemment j'ai accepté parce que Shein c'est un site que j'adore. ديما كنشري من عنده، ديما كنشري سورتو حوايج ديال الصيف، سورتو تو سكي كومبي شورت غوب مايو كاع داكشي عندي فريمون غير من عند زافول وشيئين وروموي. وهو جاي الصيف وغادي نوريكم. Et du coup bien évidemment j'ai accepté, j'ai pris quelques petites pépites, j'ai pris بزاف les accessoires, 4 ou 5 paires de boucles d'oreilles qui sont juste magnifiques. J'espère que la vidéo تعجبكم، الا عجبتكم ما تنسوش تخليو لي لايك ديالكم جوست ان با وتشاركوا القناه الا اول مره تحوا على الفيديو ديالو مازال ما شاركتوش ليها. دونك فوالا سي بارتي باش نوريكم اشنو خديت من عند شيئين. الوغ غادي نوريكم لي زارتيكل هكا وغنوريكم لا فوتو سور لو سيت، و اوسي غادي نوريكم اون بارتي تراي اون ديال انا مقيساه وكيفاش جاني اكسترا. اوسي اون بار دانفو غادي تلقاو لي ليان ديال كل برودوي بوحدو. و جو فوز اي نيغوسي ان كود برومو دو 15% chez Shein. Je pense c'est que de Nouhaila ou un truc du genre. Moi de toute façon غتلقاوه تحت en barre d'infos. و فاش كديروا فهاد الكود برومو ديالي كيعطيكم 15% ديال الخصم، و اوسي كيعطيكم لا ليفريزون غراتويت je pense à partir de 49 euros ولا 49 euros d'achat اكسترا. و en même temps bien évidemment غادي نقول لكم كيفاش تقدروا دوزوا لا كوموند في هاد لي سيت هادو، حيتاش بزاف ديال الناس منكم ما كيعرفوش كيفاش يديروا ياخذوا من هكا سيت شينوا اكسترا. والصراحه راه جو لي كونساي ا فون حيتاش ديجا دو ان سي با شير، الحوايج عندهم رخاصين بزاف، كيتعطلوا شويه في الليفريزون على حيت داكشي كيجي من لاشين، كيتعطلوا بواحد 3 سيمين 1 موا ماكسيموم. مي توت فاسون راه صراحه انا جو بريفير نصبر ونخلص حوايجي بوالو لا انني نمشي لزاغا ونخلص بالزبابه الفلوس وناخذ ديك الساعه. المهم جيسبر فهمتوني. بريف الوغ اول ارتيكل خديت اللي جي فلاش دوسو سي ان بازيك اللي جي adoré et غنخلي لا فوتو elle s'affiche juste là. هي هاد لو بيتي او هذا سي ان او بلان، جو بونس غتكونوا ديجا شفتوني لابسه sur Instagram. en fait c'est un haut col roulé كيجي بحال هكا وفيه لي مانش هكا تا هما فيهم دي فولون. وهذا عجبني بزاف باسكو ديجا il est hyper moulant كيبين الواحد so shaped، راه ما يمكنش يعطيني فريمون واحد الفورمه واعره بزاف. عجبني il est pas du tout transparent. التوب ديالو فريمون زوين اون ديري. والله الا ها هو عندي واحد غنوريه لكم، عندي واحد خديتو من ستراديفاريوس اون ديري فريمون شرويطه، خديتو بشي 279 درهم. صبنتو جوج 3 المرات ولكن مشروط فريمون ديري شرويطه. هذا غادي نعطيه لماما تردو شرويطه شيفون تاع الغبره. والله حتى بصح هذا تاع شيئين راه لا علاقه باسكو فريمون توب واعر، توب سي دون اكسيلونت كاليتي. والله شتو كون حيدنا هاد التيكيته هادي ودرنا فيها اون ايتيكيت مونغو ولا زارا ولا ماسيمو دوشي ولا والله تيتيقو حيتاش تالمون الي بو وكيجي واعر ملبوس ولا كاليتي ديالو واعره. وتا هو صبنتو بليزيور فوا دوبي كو جو لي روسو. توب. هذا سي اوتر شوز، هذا سي ان اوتر هول، سي دي مايو. تما نوريهم لكم une autre vidéo. هذا سي با شيئين سي نوت مارك. الوغ لو دوزيام ارتيكل لي اوسي فلاشيت عليه بزاف هو هاد لا فيست هادي. اوب هانتوما شوفوا كيفاش دايره بحال هكا ولتحت داير هكا. elle est juste magnifique. Elle est magnifique. ولكن le seul regret que j'ai c'est que ما جاتش قدي. elle est trop petite pour moi. j'ai pris un S. ديما كناخذ S في لي او و M في لو با، ولكن هاد المره جو سي با علاش هادي جاتني صغيره دونك
غادي تلبسها اختي غتاخدها اختي. Mais c'est une trop belle veste avec une très belle qualité. C'est vraiment dommage اللي ما جاتش قدي. Mais bon غادي غتاخدها اختي وتا في لو تراي اون اول غتشوفوا بلي اختي كلابساها. Du coup voilà. Après ça شنو خديت؟ خديت ان بيجاما. انا جادور لي بيجاما. لي بيجاما سي ما باسيون. كنشري كنبقى نشري في البيجامات. عرفتو راه فريمون بلاكاري عمري بلي بيجاما راه ما عرفتوش غير انا ولا كاين الناس بحالي كنحماق البيجامات. راه ما يمكنش. جادور لي بيجاما سورتو لي بيجاما شورت. فاش كنت في فرنسا كنت ديما بيجاما شورت واخا في الشتا حيت الشتا كان عندنا الشوفاج كلشي شوفي اكستريمون جيت هنا المغرب وانا نتكسكس بالبرد. مي هادي سا بور الصيف ان تري بو بيجاما. ديجا سي ان او اي ان با كيجي بحال هكا لو او. سي ان تيشيرت فيه جست تشيل. وهاد التيشيرت الصراحه ما غاديش نلبسو اون طونك بيجاما باسكو لي تيلمون بو لا كاليتي. وحق الله الا عندي واحد تريكو ليفيس واحد لو ديباردور واحد لو تيشيرت ليفيس. جو فو جور كو لا كاليتي ديال هذا احسن من لو تيشيرت ليفيس. لو تيشيرت ليفيس تيلمون رقيق و تيبين كو دي فوا ما كيعجبنيش كاع نلبسو. انا جادور هكا لي تيشيرت بلون في الصيف افيك دو ليكريتور روج. جادور سا افيك ان جين دي باسكيت بلونش كانت مخرجه. جادور شوف سا فا ترو بيان او تان. وهذا الصراحه ما غاديش نلبسو بيجاما غنلبسو بلوس اون طونك تيشيرت للخروج باسكو يعجبني فريمون بزاف. لا كاليتي ديالو زوينه ما كيبين ما حتى حاجه. سي دو كوتون يعجبني حتى في اللبسه زواير. خديت البيجاما اون اس توجور. Très joli, très joli. Short dialo fait des petits chili. Voilà بحال هكا. Il est très joli. La matière خفيفه بزاف للصيف etc. مهم بيجاما وصافي. صراحه زوين بزاف. هذه لا عقلت كدير شي 14 دولار. المهم سي با دوني نون بلو مي بور لا كاليتي الصراحه جيم بوكو. جي فريمون بوكو. on dirait vraiment شي بيجاما ايتام ولا. alors juste après شنو خدينا؟ خديت ان او. غادي نخلي لكم لا فوتو ديالو غير هنايا باسكو ما غاديش يبان لكم. اون فيت سي ان او هكا لي روز. لا كولور ديالو واعره وتا هاد لا كولور جيم بوكو باسكو كتجيني او تان تو سامبلومون. كتجي فريمون واعره. كيجي هو طويل هكا جوغ طويل من اللور وقصر من القدام. توت فاصون غادي نخلي لكم لا فوتو هنايا. يصلح الناس المحجبين الناس اللي ماشي محجبين. انا جيم بوكو جاني فريمون واعر. عجبني راسي فاش لبستو. لا كاليتي زوينه خفيف بور لو برينتون. دابا نيت بدا كيسخن الحال اكسترا. بور لو برينتون سي جوست جينيال. هادشي اللي كاين. وفي لاطاي عاوتاني خديت اس. الوغ خديت اون كومبي شورت ديال الصيف. مقدرتش نصبر تيلمون عشان الصيف كنلبس غير لي كومبي شورت. مالوغوزمون هاد العام انا غادي ندوز الصيف في المغرب دونك لي كومبي شورت نخرج هكاك فاس. جو بونس با مي توت فاصون غادي نمشي ابخي لكندا دونك نقدر نلبس داكشي تما. الي ترو جولي. لا كاليتي ديال لو تيشي بيان ايفيدامون بلا ما نهضر عليها باسكو فريمون زوينه ما كتبين ما حتى حاجه. ما قصيراش بزاف. خديتها اون تاي اس جاتني هي هذيك. هادو لي بروتيل اي سون اجوستابل سكي جينيال. حتى هي جايه بالسميطه ديالها. هادي فريمون في الصيف فاش كنكونوا عطله. انا صراحه فريمون فاش كنكون عطله في الصيف راه ما كنمرضش راسي. ما كنديش ان جين ان شورت رامطلي او كندي كو دي كومبي شورت دي روب حيتاش كيجوني ساهلين. سورتو لي كومبينيزون راه خرج وزيد فريمون. كنلبس راه اون كومبينيزون صافي لبسه كامله. كندير اون بير une paire, un chapeau, une casquette, une paire de mules ou de baskets, swig ديالي وتنزيد. صراحه elles sont très كيجيوني عمليين بزاف. en fait les combinaisons soit les combi shorts ولا les combinaisons لي طوالين. وهذه فريمون عجبتني بزاف وتا اللون ديالها جادور. انا لو روز يمفا بوكو. ديكو فوالا. alors après شنو خدينا؟ هيا alors le dernier article في اللباس اللي خديت هو هذا. سي ان جين موم. فوالا il se présente بحال هكا. غنخلي لكم لا فوتو هنايا. انا جادور لي جين مام كيجوني عمليين. عاوتاني غير نلبس وزيد تعجبني. هذا عجبتني لا كولور ديالو. يلي مقطع من هنا ومن هنا. هذا مع داك لو بتي او بلون اللي وريتكم قبيله ولا لو تيشيرت اللي فيه جاست تشيلي افيك دي باسكيت في الصيف. فريمون جينيال. جادور. وتا لا كاليتي تاع لو جين الي تري بيان. ديري فريمون جين ليفيس ولا ديري با دو شيئين. انا مي خواتاتي ما عمرهم كومونداو من شيئين غمويزه فول اكسترا. وكانوا كيشوفوني ديما انا كنكوموندي من بحال هاد لي سيت هادو. كانوا كيقولوا لي انه هنا زعما واش فريمون لا كاليتي زوينه بهاد الاثمنه هادي. اون بليس عارفين بلي داكشي جاي من الشينوا وهذا واش بصح نيت زوين.
فاش هاد المره حضروا الانبوكسين وشافوا الحوايج كيفاش دايرين فريمون تصدموا هما مشاو زعما يديروا كارت انترناسيونال ويبداو هما يدوزوا لي كوموند. ومنين جبنا هاد الموضوع كيفاش تقدروا تشريو من ان سيت شينوا بحال هكا قبل ما نكملوا لو اول. الوغ باش تشريو من ان سيت شينوا سي تري سامبل. il vous faut une carte internationale. une carte internationale ما تخلعكمش سي تري فاسيل. كتمشيو لعند اي بنكه واخا ما يكونش عندكم نتوما كونت بانكير كتمشيو من اي بنكه كتحلوا كونت. اللي خصكم هو يكون عندكم 18 عام صافي. بحال دابا السياش انا عارفه بلي حيت كنت حل عندهم ان كونت عارفه بلي كتحل عندهم ان كونت بزيرو درهم في الاول ما كدير اوكان ما كتحطش بحال دابا جو سي كو بي ام سي اكسترا خصك تحط شي 5000 درهم في الاول ولا سياش كتحط زيرو كتحل لاكارت ديالك كيعطيوك اون كارت انترناسيونال كتخلص شي 100 درهم وصافي. لاكارت انترناسيونال كيكون عندك فيها 10000 درهم في العام باش دوز في لي سيت اللي بغيتي في سيفورا تاع امريكان في امازون في اسوس في شي ان سافول روموي في الي اكسبريس كدوزو فين ما بغيتو وفي تو سكي شي ان وهاد لي سيت هادو en fait فاش كدوزو لا كوموند كتجيكم حتى للدار. انا جني جامي دو فري دوان ما عمرهم قالوا لي خلصي شي حاجه كسوا فات لي شي شينوا ولا اوتر صراحه كتوصلني لا كوموند ديالي حتى للدار كيكتبوا لي لا كارت ناسيونال كياخذوا لا كارت ناسيونال تنسني فواحد الورقه وكيعطيوني داكشي او ميم بروب. ما طرا لي شي مشكل مع لا ليفريزون زعما الصراحه كسوا فاش كنت في فرنسا ولا هنايا في المغرب. فرنسا الناس باغ اللي كيتفرجوا فيها وكاينين في فرنسا لا ليفريزون راه كتدار ابري 1 à 2 سيمين ما كيفوتوش 15 يوم في فرنسا. هنا في المغرب اونتر 3 à 1 mois يقدر كاع يجيكم قبل كتزيدوا تخلصوا كثر باش يوصلكم في 10 ايام ولا شي حاجه بحال هكا. المهم توت فاصون غتدخلوا لو سيت غيبان لكم داكشي مي سي فريمون تري فاسيل يا با دو فري دوان. لا كارت انترناسيونال ساهل ديروها. استعملوا الكود برومو اللي غادي نخلي لكم من تحت باش يدير لكم الخصم تاع 15%. حيت فريمون دي فوا انايا كنبقى نكوموندي كيكون عندي باغ اكزومبل البودجي غادي نقول غادي نخسر 1000 درهم 1000 درهم راني فريمون هذا وكيكون عندي واحد الخصم تاع 15%. دوكو فاش كندير داك 15% كنكون غنخلص 1200 كنولي نخلص باغ اكزومبل هي اون فادير 900 درهم كتخلي ديك 100 درهم نزيد شي برودوي اخر. Du coup, alors que c'est dans notre article, parce qu'il y a le budget etc. Ça peut vraiment être bénéfique pour vous. Ou voilà, un code promo là, c'est toujours souhaitable. Dès que c'est laisse mon code promo là juste en bas. Du coup, voilà, quelqu'un d'autre la commande, comme faites les sites, hadou, les canaux comme que ce soit le site chinois ou la français ou l'américain ou l'italien ou la partout dans le monde. Les prochaines prenez les accessoires. Et la première paire, il y a Hadi. Hop. Bon, on dit comme un close-up باش تشوفوا مزيان. En fait, c'est une paire qui est colorée, qui est très jolie. J'ai des formes un peu géométriques. C'est un petit haka rectangle avec des couleurs. صراحة تعجبني بزاف فاش كديروا هكا كتكونوا لابسين هكا une tenue très soft, très basique, que du blanc ولا كتزيدوا ليها هكا vraiment ça donne un tout autre effet, hein. Ça habille la tenue etc. Vraiment j'adore. نعرفتوني مع اللوانات j'adore اللوانات. Du coup voilà, c'était la première paire. وانا فاش دوزت لا كوموند كاع هاد لي بيغ كانوا ب 1 دولار كانوا دايرين فيهم لي سولد كانوا كاملين ب 1 دولار. دابا جو بونس راه حيدوا لي سولد طلعوا لواحد 3 دولار 2 دولار مي en règle générale ça coûte vraiment pas cher. Alors la deuxième paire de boucles d'oreilles هي هادي غادي ندير لكم un close up juste là. En fait c'est des boucles d'oreilles اللي vraiment صيفيين ستيل الصيف. j'adore داك لو دوري اللي فيهم ديك لا فورم ديالهم j'adore elles sont juste magnifiques. كما قلت لكم انا فاش دوزت لا كوموند كانوا ب 1 دولار ça coûte vraiment pas cher. واعرين عجبوني بزاف. لا دوزيام بير دو بوكل دوري ها هي سي اون بير دو بوكل دوري وانايا اون فوا كيبدا يسخن الحال هكا نبقى ندير غير لي زاكسيسوار دوري. j'adore لو دوري جو كو سا مي فا ترو بيان سورتو فاش كنتشمش. عرفت مازال ما جاش الصيف ولكن انايا دابا تبرمجت انه صافي قرب الصيف دونك فوالا. دوكو فوالا لا بير دوري حتى هي الي تري جولي. وخديت اون بيتيت بير هكا azur on va dire turquoise azur. Elles sont juste magnifiques. Hadou vraiment واعرين. La forme assis ça fait vraiment très classe, très je sais pas, très luxueux alors que دايرين 1 دولار. mais vraiment زوينين والله. الا parfois عندهم les mêmes كيبيعوهم بشي 150 درهم ولا شي لعبه هكا alors que هادو دايرين 1 دولار. vraiment foncez. الا كيعجبوكم لي زاكسيسوار الا كيعجبوكم لي اجور vraiment عندهم كلشي لي باغ لي سيرتيت les casquettes, les chapeaux, les sandales, les talons, عندهم كلشي زوين vraiment عندهم كلشي زوين. et du coup voilà كان هذا هو لو اون. نخليكم مع لو try on. c'est parti.
فيديو سهله جيسبر تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم وقولوا لي en commentaire واش ديجا جربتوا لو سيت Shein, واش vous avez d'autres sites chinois à me proposer نتيستيهم etc. j'aimerais bien avoir votre avis là-dessus. قولوا لي كيفاش جاكم لي زارتيكل اللي انا خديت. ما تنساوش الا دوزتوا لا كوموند لي سيت Shein انكم تستعملوا مون كود برومو اللي غتلقاو en barre d'infos. Du coup je vous fais des énormes bisous, on se revoit très vite هنايا sur la chaîne pour une nouvelle vidéo. Gros bisous, bye.